اشتري الايفونات 12 واترك الايفونات 11 او اترك الجوالات اللي قبل عندي من ايفون، ارقي او ما ارقي؟ هل الجوالات الجديدة تستاهل او ما تستاهل؟ خليني اقول لكم اسباب الشراء واسباب عدم الشراء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف. بصراحة ما يهمني آبل بيعجبها هذا الفيديو أو ما يعجبها، ولكن أمام رب العالمين يهمني أنه أنتم يعجبكم الكلام اللي بقوله بإذن واحد أحد عن الآيفونات 12 بالذات اللي تم إصدارها، الآيفون 12 والآيفون 12 برو. الحين أمام رب العالمين آبل لهم الاحترام والتقدير، أموري طيبة معاهم وتعامل، ولكن معاكم لازم أقول لكم شيء. أولهم أشتري آيفون 12 أسباب الشراء، وثانيهم أسباب عدم الشراء. فخلوني أبدأ. الشكل مرة أجمل، الشكل أجمل والبناء أجمل بكثير لما أتكلم على الآيفون 12 سواء البرو أو العادي. الآيفون 12 تصميمه أروق بكثير من الآيفونات الماضية ويرجعني لزمن الآيفون 5. كثير أقول الكلمة بس بالفعل يا جماعة يا كثر ما تمنيت آيفون بنفس هالتصميم لما بديت أشوف الآيباد 2018 وتصميم البرو اللي جاء فيه، وبالفعل هالتصميم على الجسم الصغير ذا معطي أناقة جدا رائقة. الألوان حتى بحد ذاتها جدا جميلة، ويمكن هذا يكون أحد أسباب شراء السلسلة الجديدة. وأخيرا شبكة ال 5G موجودة على الآيفون، فإذا أنتم في مكان تحتاجوا فيه ال 5G هذا هو الآيفون الوحيد اللي بيعطيكم هذه الإمكانية، أن يكون عندكم إمكانيات الجيل الخامس مع نفس أجهزة آيفون. ما في جوال ثاني للحين آيفون في 5G. وأيضا أمر مهم أنكم تعرفوا سياسات ال 5G حقات آبل بالذات بأمر الشريحتين، هذه موجودة على موقعهم. الحين أتكلم على تجربة تحميل ورفع ملفات بسرعة أحتاجها لو شبكة ال 4G عندي ما بكويسة وال 5G أفضل، فهنا نعم هذا سبب كويس يخليني أختار الجهاز. طفشت من التصميم، نفس التصميم تقريبا لو تكلمنا من الآيفون 6 إلى الحين، ونفس مبدأ وسياسة التصميم، الحواف المايلة ذي والشاشة وكيف جاية يا بصمة يبدون. فالحين الايفون 12 جاب تصميم مختلف تماما، وهذه هي نفس نقطة التصميم صح؟ نفس نقطة التصميم. شاشة الايفون 12 افضل من نوعية شاشة الايفون 11، وبتلاحظوا هالامر على جودة الصورة لو انكم من النوع اللي يدقق زيي. وايضا الشاشة افضل بكثير من جميع الشاشات اللي سبق واصدرت من شركة ابل. هنا بسلسلة الايفون 12 نوع ممتاز من الشاشات والكثافة والدقة تقريبا على كل الجوالات. الكاميرات حقات البرو بتعطيني صيغة تصوير إضافية جديدة تصدر نهاية السنة، وأيضا تعطيني إمكانية التقريب وحساس اللايدار اللي بيفيدني في الواقع المعزز، اللي بيفيدني إذا أنا من اللي استفيد منه في الواقع المعزز. غير كذا الكاميرا هذه نفس كاميرات الايفون 11 و11 برو و11 برو ماكس. يوم أقرأ الخصائص حقت هذه الكاميرا أعرف إنها بتفيدني أكثر، فبالتالي أنا كمحترف تصوير يمكن أحتاج هذه الكاميرات. احتراف التصوير اللي أنا قصدي فيه إني أصور فيديوهات وأيضا صور من نفس الكاميرا الأساسية ومن التطبيقات الاحترافية، مو تطبيقات السوشيال ميديا الانستغرام والسناب شات، لا هذاك مو تصوير احترافي. أتكلم على تصوير من نفس الجهاز لأغراض التصوير نفسها وأغراض الأعمال. هذه هي الأسباب المنطقية من وجهة نظري لشراء أحد أجهزة سلسلة الآيفون 12 الجديدة. أما غير كذا في أسباب عدم الشراء. وش هي؟ نظام الاي او اس 14 تجربته ممتازة من الايفون 6 اس وما بعده إلى الحين. أبل سوت شيء مرة ممتاز بنظامها التشغيلي، إنها تضمن ضمان تشغيل وتحديث الضمان لحوالي 6 سنوات. فبالتالي إذا عندكم آيفون 6S اعرفوا أنه تجربة الاي او اس النظام التشغيلي بنسخة ال14 وتحديثاتها موجودة عندكم على جوالكم، فما حتفرق معاكم طريقة ترتيب الأيقونات والاختصارات والإمكانيات اللي موجودة الأساسية. في أشياء مرة متقدمة من خصائص إضافية على الشاشة وخصائص إضافية على التردد والارتداد، هذه موجودة في أجهزة متقدمة بالآيفونات ويمكن ما أنتم بحاجتها، ولكن الاي او اس 14 كتجربة متاحة على كثير من أجهزة الآيفون. فليش أغير الجهاز إذا تجربة النظام هي نفسها؟ جوالي صار بطيء وما ودي أشتري جهاز جديد بقيمة جدا عالية، ودي أشوف طريقة أخرى لحل المشكلة. على سبيل المثال أحط بطارية من وكيل معتمد، فبالتالي حيكون أسرع جهازي وأفضل في الاستخدام. نعرف أن سياسة آبل في البطارية أنه البطارية مع الوقت، وهذا شيء طبيعي بطبيعة البطاريات، تضعف مع السنوات، وبالتالي المعالج ما حيحصل على كمية الطاقة الممتازة اللي بتعطيكم التجربة السلسة كأنه تو جديد.
فهنا تغيير البطارية بيعطيكم وقت استخدام أفضل وقدرة معالجة أفضل، مع التنبيه في الخصائص الأساسية أنه أمورها تمام. سناب شات هنا بيكون نفس سناب شات في مختلف الأجهزة من ناحية مشاهدة المحتوى بفارق حجم الشاشة، ومن ناحية صناعة المحتوى بيفرق معاكم في الواقع المعزز وتجربة الواقع المعزز مع سناب، بيفرق معاكم شوي من ناحية الجودة بالإضاءة الخافتة، بس ما حيكون الفرق الجذري اللي حيبين انه جوالكم سيء في التصوير مع سناب شات او حتى انستغرام، الا اذا تكلم صور ثابتة. نعم، ارجع لموضوع التصوير واسباب شراء. حلو، فهنا ارجع للامر الاساسي، التجربة في التطبيقات نوعا ما متشابهة في كثير من الأجهزة. ما ودي أشتري جوال جديد فقط عشان مساحة الجهاز الجديد أكبر، لأني اللي بسويه يا إني بشترك في الآي كلاود بمساحة تصل ل 2 تيرا، أو بجيب هارد ديسك منزلي خلال هذا الهارد ديسك وتطبيقات محددة أقدر أحط نسخة احتياطية للصور، أو على سبيل المثال وبكل بساطة براجع الصور والفيديوهات اللي موجودة عندي في الجهاز، هم اللي ما لها داعي، حقت الجروبات ذي اللي ما لها داعي، صباح العسل والسكر والورد، فأحصل على مساحة إضافية وترجع أموري كويسة. وأهم سبب لعدم الشراء، توي شاري آيفون 11 أو آيفون 11 برو. هالجوالات ما صار عمرها سنة وشوي، فليش أغيرها؟ دائما أقول لكم اطمروا جيل، عدوا جيل عشان تحسوا بلذة الجهاز الجديد، تحسوا إنه صار تغيير جذري، تحسوا إنه صار في شيء يفرق معاكم في الاستخدام. أما حاليا مع الآيفون 11 و11 برو أنتوا استثمرتوا بشكل جدا ممتاز وصحيح. ليش تجيبوا شيء تو نازل؟ يمكن ايفون 13 14 يكون اجمل واحسن ويسوى التغيير، يمكن يجيبوا بصمه جوا الشاشه، يمكن يجيبوا امكانيات اضافيه على قدرات الداخليه. فلا لا لا، الامور طيبه ويمديني استنى وانتظر. لا ننسى انه التبني في الاجهزه الجديده محدود، وصار مجتمعنا في وعي جدا كبير، ما نشتري كل جهاز جديد وبس، لا، تلاقوا في فئة يسووا هالأمر وفي فئة أكبر واعية من ناحية الصرف المالي، يعرفوا أنه جهازهم ما يحتاجوا دائما يروح يشتروا اللي بعده، يروح يغيروا الجراب، يضبطوا له تغليف، يجيبوا له شوية اكسسوارات جديدة، يا رجل يسوي أي شيء يتسلوا فيه، ولكن ما يروح يشتروا واحد جديد بنفس قيمته ويخسروا القيمة اللي حطوها هنا. والاستثمار ما عاد زي أول مع الآيفونات. أول تشتروا الآيفون وبنفس العلبة يجي الشاحن ويجي أيضا سماعة ويجي سلك للشحن. هذه التجربة اللي احنا تعودنا عليها. الحين لا شريتوا آيفون من الصفر بيجيكم هالجهاز مع سلكه، ويبغى لكم تستثمروا في الشاحن الصحيح وأيضا في السماعة الصحيحة اللي تبغوها. احسبوا معي، أبغى اشتري آيفون 12، هذه تقريبا نقول حوالي 3500 ريال، معليش خذوني أنا أبيع رخيص، 3500 ريال. حطوا معاها سماعة ايربودز برو بكشخ، حطوا زيادة 800 ريال، حطوا أيضا معاه شاحن ب200 ريال. أتكلم على قيمة استثمارية فقط في هذا الجهاز وصلتها ل 5000 ريال. حرام صح؟ حرام أني أشتري هالجهاز وبهذه القيمة وأنا دوبي مشتري جهاز جديد السنة الماضية أو حتى اللي قبلها. أشوف شخصيا أنه نراعي نفسنا بالأجهزة. الآيفون 12 نعم جاب شيء ثوري وجميل وكويس من ناحية التصميم، ولكن تقنيا كانت أشياء محدودة معدودة مناسبة أيضا لناس محدودين معدودين. بإذن الله مقارنات ما بين أجهزة سامسونج وهواوي وأيضا أجهزة الآيفون الجديدة 12 12 برو 12 برو ماكس وأيضا 12 ميني، وبالتأكيد مقارنة فعلية ما بين الجيل الماضي والجيل الحالي من الآيفونات. ولو تبغوا أجيال أخرى قولوا لي في التعليقات وابشروا من عيوني. الجهد اللي قاعدين نسويه ما يجيني منه إلا المشاهدات اللي قاعدة تيجي منكم، وأيضا بعض الأشياء من اليوتيوب، أما غير كذا هي توعوية بشكل جدا كبير، بالذات إني خايف عليكم تروحوا تشتروا أجهزة وبس. أتمنى يا رب العالمين أني أصبت في هذا الفيديو، وأيضا محتوى كثير جاي على جديد التقنية. فبدل ما تشتروا آيفون جديد يمكن الوقت أنكم تشتروا بلاي ستيشن جديد إذا مناسب لكم، لأنه مراجعة البلاي ستيشن بنسخة الرقمية والعادية وأيضا الإكس بوكس بنسخة الرقمية والعادية في شهر نوفمبر بإذن واحد أحد، غير البيكسل، غير الميت والميت برو والميت بورشا، غير الله يعيني ويعينكم يا جماعة. وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. في أمان الله.